يا اختي عيينا ملي نوضو وحنا مع الشغل، عيينا من تهمبير. انا واحدة من الناس ما نكذبش عليكم عييت. est-ce que نتوما عييتوا ولا ما عييتوش؟ اختي ملي نوضو وحنا نوضو مع ذاك الشغل، الشغل ما يخلص، surtout الكوزينة. لو دخلتي الكوزينة ما تخلصش هذيك الكوزينة، من نوضو حنا واقفين على الكوزينة. اليوم جبت لكم وصفه سهلة محبوبه الجماهير اللي هي الكارانتيكا، كارانتيطا محبوبه الجماهير كامل يحبوها، اقتصادية وسهلة في نفس الوقت. وصفه نتاع الزوالي، دقيقة توجديها. هذه الوصفة اللي راح تسلكك وتهنيك، دقيقة توجديها. صراحة البنات والله غير فرحت وتفكرت كارانتيطا، قلت كارانتيطا اليوم هل انا نديرها يا انا يا هي، وقلت نديرها ونبارطاجيها مع متابعيني. سهلة مهله هاد الكارانتيطا، رمشه عين توجديها، تنوضي دقيقة توجديها. على بالي كنت في هذا الفيديو راح يحفزك وتوجدي هاد الكارانتيطا. هذه وصفه الاصلية، عطيت لكم وصفه الاصلية تاع الزمان، كانوا بكري يديروها غير باك بالبودره نتاع الكارانتيطا. هذه لا فرماج لا بيضة لا والو، بصح تجي مفرمجه وحدها، كارانتيطا مفرمجه وحدها. شوفوا لي داك الشكل في الطابط، لا كسره لا والو، غير بالخبز والهريسه. نروحوا نشوفوا واش نحتاجوا في المقادير. بودره نتاع الكارانتيطا، الحمص المرحي، هكذا باش يفهموني كامل. عندي نص مغرفه نتاع الملح، عطيت لكم مقادير مضبوطة. عندي نص مغرفه نتاع الكمون، كيما عبالكم كارانتيطا تحب الكمون، كي دير الكمون هكذا باش ما يجيكمش les gaz. même اي وحده مثلا عندها les gaz في كرشها تقول لك مثلا انا ما ناكلش كارانتيطا عندي les gaz، ديري كمون وما تخافيش. هنا عندي لتر ونصف تاع ماء، خلطوا مكونات جيدا وما تنساوش كاس تاع تاي تاع الزيت. عطيتكم مقادير مضبوطة، خلطوهم بال mixeur برا. ووجدي الفرن تاعك كي لازم يحمى مليح، لازم نطيبوا الكرانطيطه تاعنا، نطيبوها من الفوق، كي تشوفوها نشفت نحمروها من الفوق. والكرانطيطه كيما قلت لكم معمره بالبنه، قد ما تاكليها ما تشبعيش بزاف، بنتها وحدها. وهنا لازم تدهنوا البلاطو تاعكم وفرغوا ذاك الخليط اللي خلطناه بال mixeur برا. صراحة والله يا البنات غير هناتني كرانطيطه، قد ما تاكليها ما تشبعيش. وزيد نعطيكم واحد الملاحظة، انا ما فانشي كرانطيطه يا البنات، على بالكم واش يديري فيها la sauce تاع les abats، تجي واحد البنه ما نحكي لكمش. انا صراحة ما درتش la sauce تاع les abats. المهم انت اللي عندك شوية les abats طيبي les abats وهزي ديك la sauce وديري لهم كرانطيطه في الكاسكروط، ديري ديك la sauce وزيديها كرانطيطه والهريسه ما نحكي لكمش، ومع الكازوز. وهنا نعطيكم واحد l'astuce باش تجي الكرانطيطه تاعكم تجي كريميه، تجي مفرمجه. هنا كي تشعلي الفرن من الفوق، هنا بعد ما طيب لك من الفوق تشوفيها تبقبق، دوك نوريكم تشوفوها تبقبق من الفوق، تروحي تشعلي من الفوق وتخليها تحمر. والكرانطيطه هذه الوصفة الاصلية، جات واحد الكرانطيطه عليها والكلام، جات روعه بنينه بزاف.